السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده الفيديو بتاعنا زي ما انتم شايفين هتكلم عن المكنسة الكهربائية دي اللي هي هوفر، ماركة هوفر، اللي هي مكنسة بدون كيس، اسمها كده. ناس كتير قوي سألتني بعد استخدامك ليها لمدة، انا بقالها عندي يعني تقريبا سنة. ناس كتير سألتني في كومنتات ايه رأيك فيها وبعد استخدامك ليها لمدة سنة عملية ولا لأ وكده يعني. فأنا النهاردة هقول لكم تجربتي فيها بكل أمانة وبصراحة، عشان الناس اللي حابة بتفكر ان هي تشتريها. طبعا دلوقتي انتوا عارفين تخفيضات الجمعة البيضاء، ففي ناس كتير بقى مقبلة عايزة تشوف الحاجات اللي هتشتريها مناسبة لبيتها يعني. تمام. هقول لكم رأيي بصراحة. أنا بعد استخدامي ليها لمدة سنة، انا الصراحة شايفاها ان هي للأسف مش عملية. يعني بجد انا حسيت ان انا ندمت ان انا جبتها، لان حسيت ان هي مش عملية زي ما انا كنت فاكرة. انتوا شايفين هو ده الكيس بتاعها اللي بتطلع فيه الجزرات. انا سايباها كده زي ما هي، لان في ناس قالت لي هي بتطلع التراب فين بيبقى بتخزن فيهم كده. انا حبيت اوريها لكم اهي. دي كده المكان اللي فيه الاتربة، هو ده. بتبقى بالشكل ده كده، بتبقى واضحة كده وظاهرة. هي بتبقى شكلها كده. تمام. و ليه انا بقى بقول عليها ان هي مش عملية وليه مش عاجباني؟ هقول لكم باختصار. هي اولا ضعفت، الوات بتاعها ضعف. القوة ثانية واحدة. قوتها ضعفت، الشفط بتاعها ضعف. وكمان هي متعبة في حين ان هي لازم كل يعني تنظيفة او كل كنسة لازم تشيل الفلتر بقى وتنضفيه. الفلتر ده بيبقى هنا في الجزء ده، في الجزء ده هنا. ثواني هوريهولكوا. الفلتر في الجزء ده اهو، عشان انا شلت الغطا ده. الفلتر بتاعه بصوا بيلم تراب كتير جدا، فلازم يتنضف. شايفين؟ لازم يتنضف بعد تقريبا كل يعني تقريبا كل تنظيفة او كل كنسة لازم يتنضف، لانه لما بيتكتم للاسف ما بتشفطش خالص. بتعلق يعني ممكن ما تكملش معاكي كنس اوضة واحدة. يعني بتفصل مني كتير جدا، الاقيها مرة واحدة كده قفلت كتير جدا، ما بتكملش معايا اوضة واحدة حتى على الاقل. فطبعا ده عيب فيها. زي ما قلت لكم كل شويه بتفصل. يعني انا مره كنت عايزه اكنس الشقه كلها، ما كملتش معايا اوضه واحده ولقيتها فصلت، بتقفل تماما. مش زي اي مكنسه طبيعيه مثلا توطى شويه او تهدى، لا بتقفل خالص، ما بتعرفش تكنسي بيها. بتفضل بقى مده عشان ترجع تاني تشتغل تاني. فطبعا كنت حاسه ان هي كانها ملهاش لازمه اصلا، كنت مش عارفه استخدمها قوي. وهنا كمان في فلتر على فكره برضو في العجله هنا، ده برضو ده اللي فيه المروحه لازم يتنضف برضو. فهي متعبه كمان في حكايه التنظيف دي، لان كل الاجزاء دي لازم تنضفيها. وهنا برضك طبعا لازم تنضفيها وتشيل الاتربه اللي فيها قبل كل استخدام. تمام. في حاجة تانية كمان بالنسبة لي انا بقى، ان هي انا شايفاها عيب برضو فيها، ان هي الدراع بتاعها قصير. يعني انا دراعها بالنسبة لي قصير جدا. يعني ببقى منحنية كده وانا بكنس بيها. مش دراعها مش طويل، هو ده دراع الجزء اللي هو بيكنس هو ده قصير بالنسبة لي جدا. وكمان هنا شايفين دي كنزة كده صغيرة جدا الجزء ده. فانا صراحه كمجمل انا ما ارتحتش في استخدامها. وحسيت ان المكانس العاديه، في ناس كتير بتشكر في المكانس البرميل سواء هاتشي او باناسونيك حسب الماركه اللي انت بترشحيها يعني.
في ناس كتير بتشكر فيها الصراحة البرميل، وانا بفكر كمان اجيبها، لان هي عملية. اهم حاجة ان المكنسة عندك تبقى عملية وبتشفط كويس يعني، وبتشفط جامد. وبس هو ده المطلوب من المكنسة، مش شكل ولا يعني احدث موديل والكلام ده. هي دي كانت طالعة، كانت الموديلات الحديثة، وكانش لسه يعني انتشرت قوي وقت ما جبتها، وما كانش في حد يعني عمل عليها ريفيوهات وكده. كنت جايباها يعني، وكنت فاكرة ان هي هتبقى حلوة يعني، وحاجة جديدة يعني، قلت اجربها. بس للأسف طلعت خيبة ظني يعني، وعشان كده عملت النهاردة ريفيو عليها، عشان اللي حابب بيفكر يشتريها انا بنصحكم ما تشتروهاش. اشتروا الحاجات البرميل او المكانس العادية اللي هي باناسونيك، والعادية المكانس دي ممتازة. انا عندي واحدة تانية باناسونيك ممتازة في الاستخدام، وعملية جدا، وشفتها قوي جدا. بس كده. طبعا كنت جايباها من اكسترا، وزي ما انتوا فاكرين كنت جايباها اونلاين. تمام. مش العيب في الاونلاين، العيب في المكنسة نفسها. وفعلا لما سرشيت عن الموضوع لقيت إن ناس كتير بتشتكي منها فعلا. فانا بنصحكم متشتروهاش يعني، واشتروا الحاجات العملية اللي هي زي البرميل او المكانس العادية جدا، بقوة شفط عالية شوية عشان تريحكم في الشفط. تمام. بس كده انا حبيت بس اقول لكم تجربتي فيها، وافدكم بتجربتي، عشان لو حابين بتفكروا تشتروها ان شاء الله بقى تشتروا اللي يفيدكم يعني في تخفيضات الجمعة البيضاء. وربنا يوفقكم ان شاء الله. وشكرا للمشاهدة. السلام عليكم ورحمة الله.